قلت لك بلي ال produit ما خصوش يكون très très émotion. فاش نكونوا كنديروا ال ads، داك la vidéo ما يكونش très émotion، حيت بحال دابا هو هذا ال produit هذا اللي كنهضر لك عليه، cosmétique، اللي 1300 pièces، 1300 pièces، خلى 280 دولار de marge في الاخير. شنو كنا درنا؟ كنا خدمنا على des vidéos les très très émotion، كتهضر مع هذا ال produit غيخليك كذا، l'effet après l'utilisation ديال ال produit، les vidéos UGC كذا. فالناس ديك الساعة تيكونوا hot، تيكونوا صافي hot، so hot، ف automatiquement كيدخلوا ال landing page، كيكومونديو ال produit، كتكونفيرمي معاهم sur place، كيقول صافي confirmé، كتجي كتصيفط لهم ال produit، في الاخر كيريفيزيو. وهاد je pense qu'elle aurait été bien لو كان الواحد كيخلص ديك الساعة online payment. كون كان ال online payment كانت غتكون top ديال بصح، ولكن puisque حنايا في المغرب ما عندناش القضية ديال هذا، ما كاس. يعني داكشي علاش ال produit اللي خصنا نختارو، خصنا نخدمو عليه، خاصو يكون un produit اللي logique اكثر، يعني اللي الانسان يقول انا محتاج هذا ال produit. بحال دابا هذا ال car washer مثلا حاليا، اشنو يقول الانسان؟ غتجي الشتا، الطوموبيله تولي كتغبر، تولي كتوسخ à chaque fois، ما غاديش نبقى نمشي انا كل مرة نخسر 30 درهم في lavage، 40 درهم في lavage. فهنا logiquement عقلك اشنو تيقول؟ تيقول انا باغي هذاك ال produit، يعني ماشي غير احساس صافي حاس، لا، باغية بالعقل. داكشي علاش كل ما كان ال logique اكثر، كل ما كان الانسان كيشد ال produit وال delivery rate غتكون طالعه اكثر. كنت خدمت عليه، كنت كناخذو تقريبا ب 35 في الاول، وليت كناخذو في الاخر ب 22 فاش خديت une grande quantité، وكنت كنبيعو ب 200. كنت كنبيعو 200، كنت كناخذو ب 22، كنت كنبيعو ب 200 درهم، وكان في الاول تيخلي une marge زوينه، واخا ال delivery rate كانت مقتوله. راه كان ال delivery rate يوصل 30%، يعني من اصل 100 commande 25 اللي في الاخر كيشدوهم، ولا 20 ولا 30، فهمتي كيفاش؟ ومع ذلك كانت la marge. علاش ال return كان طالع؟ على ود هاد ال plan هذا. انا ما بغيتكش دابا تمشي، بغيتك طيح في le bon. هادشي علاش، حيت قلت لي باللي كانت عندك l'expérience خايبه. هاد l'expérience كلنا دوزناها et c'est tout à fait normal. كان معكم محمد ارجدال، le propriétaire de l'agence ارجدال، une agence de marketing digital اللي كتفونكسيوني في المغرب وفي الخليج، خصوصا في السعودية والامارات. عندك un projet ومحتاج لي accompagner ك في ال marketing digital، soit يقدم لك un service ولا consultation ولا coaching individuel، n'hésitez pas à me contacter ومرحبا بك.